إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني وزملائي، حينما نطالع السيرة النبوية ونتعمق في عمقها وكنهها فنجد أن هذه السيرة سيرة كاملة، سيرة شاملة، سيرة معجزة، سيرة متطهرة، سيرة عطرة نيرة، سيرة تهوى إليها القلوب وتشتاق إليها النفوس. إنها تتنزه عن الغيوب والنقائص وتنزه عن الرذائل والخصائص. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا أيها الأعزة، لكن الناهضة الخلقية لهذه السيرة النبوية فريدة فزة تتجلى فيها النماذج العالية من السلوكيات الإنسانية، تتجلى فيها الصفات النبيلة الخارقة، تتجلى فيها العملية من العفو والكرم والجود والسخاء والعطف واللطف والرحمة والشفقة والتودد المحبة. لذلك شهد الله تبارك وقال: إنك لعلى خلق عظيم. يا أيها الأعزة، هذا معلوم لديكم أن نبينا الأمي الكريم تحمل المصائب العظيمة والفتن الهالكة. إنه واجه المشاكل والعوائق، واجه الأذى والتكاليف، واجه الشتم والسبة، واجه المقاطعة والمضاربة إلى مدة مديدة من الحياة المكية التي تستغرق 13 سنوات من أعدائه الدود الكفار والمشركين، حتى ضاقت عليه الأرض بما رحبت فهاجر وطنه العزيز وتحمل الفراق وأما الفراق حتى تم له النصر الإلهي، ظهر له الفتح الأبلج. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. يا أيها الأحباب، لكنه لم يسلك مسلك الحكام الظالمين الذين يتولون الحكومات فيبيدون المخالفين إبادة عاشمة وينتقمون لشد الانتقام، بل إنه كان نبيا، إنه رؤوف رحيما، إنه كان أرسل رحمة للعالمين. لذلك أعلن بعد فتحه العظيم إعلانا سافرا، إعلانا واضحا، إعلانا تحير به العقل الإنساني. إنه أعلن: لا تثريب عليكم اليوم وأنتم الطلقاء. إنه عفا من ظلم، عفا من أساء، عفا من خالف، عفا من عاند، عفا من طغى وبغى عليه، بل بسط لهم رداءه رحما وسعا، فقال: من دخله كان آمنا. هذا هو النبي الكريم الذي قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، لا يؤمن جاره، لا يؤمن أحدكم لا يؤمن جاره بوايقا. وقال: أكمل المؤمنين أحسنهم خلقا. ما من شيء أثقل في الميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. وقال: إن الله رفيق ويحب الرفق، يقتل الرفق ما لا يقتل العنف. وسئل أن أكثر يدخل الناس الجنة، وقال: بتقوى الله وحسن الخلق. واكتفي بهذه القول من الشعر: مدد الدهور رماتين بمثله، مدد الدهور رماتين بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نزرائه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب